الخير عليكم azul fellawen, مرحبا يسونا la chaîne la maman et la fille. اساكي بغا كنت د la vidéo تاجدات اساكي غنفخ شي طحسيت كوزين اساكي نروح دكيضه ثماره داكي دي تدارت خدمت voilà خدمت كنا دعيونن ويكا ذاكي كودي ظهرن اري يظهرن plutôt voilà خدمنا une petite fête اي ويكا راه يظهرن كل le 27 voilà صفرح نتنوك شي طوح ال croissant rouge voilà تدارت كلي les commerçants يوك تدار ثاقيه بزرن دوك شي طوح اكنس نخدمن la fête تاقيه متهارن سنة تيلي normalement c'est pour le 27 normalement voilà. قلت لكم هنايا راهم داروا لهم لهادو اللي ختنوا ال 27 من رمضان voilà داروا لهم حفلة صغيرة هكا باش يفرحوهم. اذا هنايا نخليكم تشوفوا اجواء تاع هذا الحفل. هذه الحفلة كنا رحنا لواحد المدرسة كلاو تما ومن بعد رانا ولينا في الطريق باش نروحوا لهذيك la salle وين يديروا هذه الحفلة. ني غا كنت دن لا نصب l'école ني primaire قلن داكي دي بوجيما تمد غا السوق نيا voilà. ومن بعد voilà سيرفن شي طوح الواذا وتشانو كل شي طوح القوث ومن بعد نوليد دسوناكي اربوجيما اكني la salle ني قلان داكي دي بوجيما c'est salle de sport ثاقيا. donc دينا غير خدمن ثم غراياكيا donc c'est pour ça نريد كل à pied ثاه نريد كل ذا ربع كل مقران سي ضباجن voilà. اكنا نوض لما la salle نيا اتكمل ثم غراضينا اكون جا غتواليم الاجواء اكيا غتسلم يطبلنا كيا. you. عندنا نصرح إمظهار نتعاون الوجينا. إيوا نشتا ماشي الكرواسون روج واحد السيدي كان bien sûr لن يعقل ال croissant rouge لن وذا غادي يعاونن عطات الصحة إما ولا الأرزاق إما ولا الخير السنيني استغزي العمر نون أو نرمي الخير c'est grâce à vous ذكونوي سكونوي إن الصواب الخدمة الشغل كي باساكي هذه غير نهار نبسكي اسنين يغسل العمر نون يا ربي ان شاء الله الطهارة في فرات ربحهم يا ربي ان شاء الله الكل ويركز نسيا ان شاء الله يا ربي الفرح ذوين يدومن ذوين يكملن ان شاء الله تسمية كان سوى الفورم وكل هذا راه من ذاغن أربعة يغبلن غير شبحن تسوى كيما المدنفر سوا داين أرمكدي أسنيني أعطاكم صحة. كما على بيسي دو بوجيما خاطر الشغل كي نخدم en collaboration يتسم ماشي ال croissant rouge وحدس. أتعود غاد الشكرا غاد السنمرة عاقل بقورز بوغاد زهري أديني غربا يما وكي صوزاري وحبسنا للقبيش يوكل ما هاد أنسكش مشي طحنا الفرح يقول لنا كي يولي نصوصكي أكل قرب أنسية تدناوي أما كني تجديد أتدناوي أما كني تجديد نهجيا وند نبويا زندي قردنا كي نون غير قردنا كي نغ جميع نبويا زند شي طوح الحنية نقم الفان هكا تيديرو فاضي الجديد نفاد أمظهر تقناس الحني ماري تقن الحني وبرود ومظهر سومة لن تسبغاري نبيد ثيم غاري البركة الله تيلا وين البركة بسوق صفر كل العمر نقول أستنيني عطات الصحة ولا نودي أغتصبو غرد ما نقني قردنا كي الحني أنورقنا الحني قردنا كي كنو ثانومي يا تسويع شد نقل شي غيوان ديك التاكي مثل 29 بدي قردنا تغوت بوجيما و collaboration la PC بوجيما أصبحي قردنا كينا ان شاء الله الفرحين كمالا مازال خرازات ان شاء الله مرحبا يسول سي صحاب لهنا العقوبة تفوت ان شاء الله كلشي مبروك في الاول. يعطيكم الصحة في المثل ولا اللي صحيت. اولا سويت غيوات بوجمع سنين مرحبا يسواد انت هذيك مسيو ادجوا هذيك واش غيليف الفرحة امقرانين لدى كيراون جير وراوكينا اوسي دونك ادينا كان كنا دينا عطات الصحة يودي يورغانيزينوك يعاونون على réussite la fête كي مزيان كي la commune. Donc ازن دينا اما ال croissant rouge اما ويدي عاون ال croissant rouge ممكن سلابيسي يعني ندد يدسن نفرح اطاس نقارط toujours عقله اكد شراب وين يسعان une bonne initiative عندها نزمر انسالي تغيوانتنا الزاد عطاكم صحة. تنمرت مسوق السلام تنمرت تمقران ما تسرفني يبغى كان اديني هكا غاعاونن vraiment عطاتن صحة. à titre d'exemple الراشد طريحه نتاع Yes, I can. عاود. يا عزيز انا فنان ولا غير ربي سامحني تقرأت بعد غفاني ذبح الزان أما عزيز أنا فلاك دغنا ولا ربع دمي ذا مشطوح ربع دمي ذا مشطوح. هنايا من بعد ما كملوا الغنى تاعهم طبابله هادوك ولا اضبالون، ومن بعد شالوا ال disque-jockey وداروا des chansons وشطحوا. Vraiment c'est une fête magnifique. بصح هذاك ال disque-jockey ما نقدرش نفيلمي على بالكم، voilà les musiques ما نقدروش نديروهم voilà. وهنايا رانا وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله كنت خفيفة عليكم. Voilà نقول لهم لهاد الحفل تاع الختانه، نقول لهم كل شيء مبروك عليكم، العقوبة الزواج ان شاء الله. Voilà نقرص وكذا راي ظهرن سحاد لهنا، كل شيء مبروك في اللون، استغزي العمر نون العقوبة الزواج ان شاء الله. Voilà. Alors ما تنسونيش، اللي مازال ما اشتركش c'est le moment باش تشترك، وفعلوا الجرس وديروا هذاك tout باش يوصلكم les notifications. و voilà، partagez هاد la vidéo et aussi surtout surtout les likes، لايكيوها باش voilà باش تعم الفائده. Voilà، اذا ما عليا غير نقول لكم خليتكم على خير، جيكم لهنا الخير et à la vidéo prochaine ان شاء الله. Bye bye.